اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين. اللهم انصر المستضعفين من أهل فلسطين. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى وفي غزة وفي كشمير وفي باكستان. آمين يا رب العالمين. يا